السلام عليكم حبيباتي، واش راكم؟ لاباس عليكم؟ اهلا بكم يا المتبعين دياولي، يا الحباب دياولي. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم ميكا اجبار. اليوم راني خارجه انا وراجلي، قلت والله غير ندير فيديو ونعرفكم بالمدينه اللي راني رايحه ليها والمغازه اللي راني رايحه ليها. هنايا البنات راني شاده الطريق لواحد المغازه يسميوها ايكيا في لا غو دو مونبلييه. فوالا حبيبات، اولا ما تنساوش الى اول مره تشوف الفيديو دير الاشتراك وفعل الجرس، وما تنساش دير اللايك وفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد. هنا راني في واحد المدينه قريبه من لونيل، يعني رايحه لا غو دو مونبلييه جو بونس، وين كاينه ايكيا في مونبلييه نورمالمون. ما نعرفش اكزاكت لا بلاص، بصح في مونبلييه الحمد لله. ايوا يا البنات، واش تعاودوا اش كتحكي. وشكرا للبنات كامل اللي انضموا للقناه ديالي وشجعوني ودعموني، نقول لهم الله لا يخطيكم وان شاء الله معرفة خير ان شاء الله. وكل مره ان شاء الله رايحه نعطي لكم الجديد اللي تشوفوه يعني مهم في القناه ديالي، يعني حوايج يكونوا مهمين يعني في الحياه، نفيدكم وتفيدوني. وما تنساوش ديروا لي التعاليق الا عندكم كاش انتقادات، كاش حوايج حابين نديرهم لكم في القناه ديالي. يعني حوايج هكذا ان بو دو تو، يعني فهمتوا؟ يعني مش راح نقول لكم نتوما درتوا لي وهكا وهكا، ولا نقول لكم واش دخلكم مع في القناه ديالي ولا لا. هذه القناه راح تكبر بكم ان شاء الله. واخا فوالا حبيباتي، هنايا دوك راني وصلت لايكيا. هنا نروحوا نقاريو ان شاء الله كما راكم تشوفوا، ورانا نحوسوا على البلاصه هكذا. دوك ندخلوا لداخل ونخليكم تشوفوا المناظر، نخليكم تشوفوا الباركينج، نخليكم يعني على راحتكم. يا ايوا البنات، اش كتعاودوا؟ اش اخباركم؟ شكرا بزاف اللي دعمتوني في القناه ديالي وكبرتوا بيا، ربي يكبر بكم ان شاء الله البنات. وشكرا على التعاليق الزوينين والكلام الطيب ما عندي ما نقول، يعني تبارك الله عليكم الصراحة، تبارك الله عليكم البنات. ان شاء الله معرفة خير، وان شاء الله يدوم التواصل بيناتنا ان شاء الله. ما تنساوش الى عندكم كما قلت لكم هنايا دوك راني دخلت الايكيا اللي قلت لكم عليها. جيت نشوف، بغيت نشري لا كويزين ايكيبي باسكو مع الديميناجمون باردون مع الديميناجمون مازال ما شريتش لا كويزين، لي مابل دو كويزين. وهنا راني نشوف حوايج، بغيت نشري طابلة ثاني، بغيت نشري بزاف حوايج، راني ونشوف لا ماتيير ثاني الا كانت كاليتي مليحه ولا غير هكا ولا. فهمتوا البنات؟ المهم شوفوا معايا وشوفوا الراجل واش رايح يدير. الراجل وين راح يدير الكلو ديالو نورمال الحمد لله. هنا في ايوا يا البنات، هنا يعطوا لي رايكم في لي كويزين. الصراحه عجبوني كاملين، وكاينين اللي عرض بزاف، كاين اللي غاليين بزاف. راني حابه قيس وقيس كما يقولوا، راني حبتها سامبلي جولي، يعني ما فيهاش بزاف، ماشي كومبليكي، ماشي طرو شارجي.
فهمتوا هاد لي ديكوراسيون عجبوني ثاني. ان شاء الله نديرهم بال لاباط دو سيراميك لا. ان شاء الله ندير شويه ديكوراسيون. تبعوني ان شاء الله في القناه ديالي. هنايا هذا هو التفصيل اللي فصلوا راجلي هو اللي ديسيناه، مع العلم ان راجلي تبارك الله عليه يحب يديسيني ويحب يفصل حوايج، يدير لي بلون. هنا على حسب الكوزينه اللي عندي قال لي هذه هي اللي تلاق، فهمني كيفاه. فوالا هنا حابه ندير الفريغو، هنا الفريغو، هنا اللافابو، هنايا الغاز، البلاك دو غاز ولا ما الفور ولا لا ماشين من تحت. ومن الجهه اللي منا ندير عفايس ثاني. هذا مزيان تاني ما كان له تشروا القجورات، هذا تلوحوا فيه الحوايج نتاع البلاكار كما راكم تشوفوا. هنا راني نوريلكم زعما في روحي، شوفوني يا ناس. المهم ما تديروش عليا. هنا جيت هنايا بغيت نشري واحد الموبل نتاع لي شوسيغ. فوالا كنت شايفته عند وحده في اليوتيوب وانا نبغيه بغيت نشري واحد كيفو. الصراحه لقيتهم كامل عرض. انا حابه واحد صغير هكا اللي يجي على قد البالكو ديالي باش ندير كل شيء ثم. فوالا نخليكم تبتعوا بالمناظر، ما ندير لكم ني موسيقى ني والو، نديروا دقيقه صمت. فوالا هنايا البنات جانا الجوع الصراحه. جينا نتغداو، دوموندينا المنيو سامبل يعني حاجه. راجلي دار لي بروشيت دو بوف لي فريت وشويه اريكو وشويه سالاد تاع لي كروفيت، وانا دومونديت الحوت. هذه هي لي بروشيت دو بوف، هاي ليك طيبه مزيان وبنينه وعندها واحد القو ما شاء الله وحلاله البنات. هنا دي تارتين دو لي كروفات وحوايج عجبوني الصراحه. نولي نديرها من اليوم ان شاء الله، نجربها ان شاء الله وندير فيديو في القناه ديالي هكا باش نستفادوا كاملين. هنا جيت لريو تاع لي صال دو بان. خاصتني ثاني صال دو بان اللي لقيتها في لابارتمون هذه تاعي. هي جديده بصح ماشي كالي، ماشي زعما زوينه، ما عجبتنيش. بغيت نموديفيه شويه الدار شويه شويه. هنايا لي طابي بغيت نشوف ثاني الطابي اللي يخرج على الصالو ديالي. بغيت نشري ثاني الشومبرا ديالي يعني. نولي عروسه بعد 5 سنين الزواج، نولي عروسه. ايوه مدوا لي رايكم في لي كويزين اللي وريتهم لكم. هنا كاين بزاف كاليتي تاع لي طابي. عجبوني ثاني واحد الطابيات مخدومين بالجلد زوينين. هنا الريو تاع الورد كل شي كاين تبارك الله. كنت حابه نشري واحد السجاجات كنت شايفتهم وحبيت نموتي فيهم ندير الورد السيراميك فيهم. دوك نوريهم لكم كيف مديورين. كاينين هادو هكذا. بغيت ندير هكذا البنات هادو زعما تقدروا تحلوهم، ديروا الورد ديالكم وتقفلوهم. راكم شايفين مخدومين تاني اللي بوجي مخدومين. يعني الحاجه اللي عجبتكم ديروها لداخل ديكوراسيون ديال دار بوبون يعني الحاجه. فوالا يعني كل شيء زوين تبارك الله. يعني جابوا حوايج جدد. والراجل تاعي كيما العاده راكم موالفين به وين وصل يتريح ويدير لي جاست اللي يضحككم بهم. راه يمد لكم في البيزوات ان شاء الله تقبلوا عليه. وإلا راكم حابينو يدير لكم وصفه اخرى مرحبا بكم في التعاليق.
هنايا البنات انا درت هرده، انا عم بالي هذا الورد بلاستيك وانا نمسو وكي نمسو جرحت واحد الورده، خدشت واحد الورده، يعني ما يقولوا والو بصح ضربتني الرعده. هذا هو الورد اللي عجبني، هذا هو. انا كنت حابه، كنت ناويته بلاستيك وهو يصدق ديال الصح، بصح تبارك الله 39 €. شوفوا واش دارت ملكه، شوفوا، وضربتني الخلعه وهربت. يا الله. ايوا البنات، هذا الفيديو عنده سمانه وهو مستوكي في البورطابل ديالي، وانا اليوم قلت والله الله يخزيك يا شطان، سمحوا لي طولت عليكم في الفيديوهات. مازال واحد الفيديو ثاني راه في الستوك ثاني ان شاء الله نخرجوا لكم ان شاء الله تشوفوه. هنا هذا الورد داروه بروموسيون عندي منه الصراحه، راني وريته لكم في الفيديو نورمالمون. ils sont à 4 € les 3 نورمالمون، هادو 3 €، 4 €، كاين 2 €، كاين على حسب كل حاجه وكيفاه. هنايا البنات ساليت الفيديو تاعي، ما تنساوش الى عجبكم الفيديو اول مره دخلتوا القناه ديالي نقولكم اشتركوا في القناه وشويه اللايكات والتعاليق باش يوصلكم كل جديد، ونقولكم بقاو على خير في فيديو اخر ان شاء الله. البنات هنا نقولكم طريق السلامه ليا وليكم، ونقولكم نموت عليكم ونبغيكم بزاف، وشكرا على التعاليق وكل شيء زوين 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 من الجهه ديالكم، يعني الحمد لله على كل شيء. هنا الراجل ديالي ما يقدرش يعيش بلا قهوه. ايوه نقولكم بقاو على خير. هنا شدينا الرحيل باش نروحوا نخرجوا ونروحوا للدار. زعما راني نوري لكم طريق، زعما انا نعرف، ما نعرفش انا ثاني مره ولا ثالث مره جيتها من نهار جيت لهنا لفرنسا. ايا بقاو على خير، بيزو، باي باي.